كان يا مكان، كان في المزرعة بتاعتنا الحلوة الجميلة كان عندنا بقرة جميلة اسمها البقرة زوزو. كانت البقرة زوزو بقرة صغيرة، أصغر بقرة موجودة في المزرعة، وكانت كل الحيوانات بتحبها لأنها كانت بقرة أمورة جدا، عينيها زرقاء وضحكتها حلوة وعلى طول بتضحك ومبسوطة وفرحانة، وعلى طول بتحب تجري وتتنطط وتلعب وهي مبسوطة، ولا عمرها زعلت حد من صحابها ولا عمرها زعلت من حد. البقرة زوزو كان ليها أخت كبيرة اسمها البقرة روز. كانت البقرة روز على طول مكشرة وزعلانة وما كانتش بتحب البقرة زوزو خالص. أنا مش عارفة أختي زوزو دي الحيوانات كلها بتحبها كده على إيه؟ أنا أحلى منها وأكبر منها، أنا بعرف عنها حاجات كتير، أنا مش عارف إيه الحلو يعني في أختي زوزو دي، عشان يعني عينيها ملونة ولونها أزرق؟ طب وإيه يعني؟ ولا يعني عشان بتضحك على طول؟ طب ما أنا كمان ساعات بضحك. كانت بقى البقرة زوزو على طول حاسة إن أختها روز الكبيرة مش بتحبها، وما كانتش عارفة ليه أختها مش بتحبها. يا روز يا أختي، انت ليه على طول كده زعلانة مني ومش بتحبيني؟ انا على طول انت مش عايزة تلعبي معايا ولا تقعدي معايا، انت ليه مش بتحبيني؟ انت كمان مش عايزة انا كمان احبك؟ ما كفاية كل الحيوانات بتحبك، انا كمان هحبك زيهم؟ كفاية عليكي صحابك الحيوانات، ده انت كل الحيوانات بتحبك، مفيش حد بيكرهك. يا بختك، عشان يعني انت حلوة وجميلة، يا بختك يا زوزو. بس انا بحبك يا اختي، انا بحبك يا روز، انتي اختي حبيبتي، ماليش حد غيرك، مش مهم صحابي، المهم انتي تحبيني زي ما انا ما بحبك. قعدت البقره روز زعلانه ومتضايقه وقررت ان هي تنتقم من اختها زوزو اللي هي كل البقر بيحبوها دي، انا لازم انتقم منها. وراحت استنت اول ما البقرة زوزو وقفت عند البحيرة علشان تشرب، راحت جت وزقتها جامد. الحقوني، انا وقعت في البحيرة، حد ينقذني، ينقذوني يا اصحابي، يا روز يا اختي انت فين؟ جريت كل الحيوانات تنقذ البقرة زوزو الصغيرة من البحيرة، والحمد لله طلعوها سليمة وما كانش جرالها حاجة. على فكرة يا روز، احنا شفناكي كلنا وانتي بتزقي زوزو اختك في المية، اللي انتي عملتيه ده ما ينفعش ابدا، ما ينفعش تعملي كده في اختك الصغيرة، دي اختك اللي بتحبك وانتي المفروض كمان تكوني بتحبيها. وبعد ما طلعت زوزو من البحيرة ما كانتش مصدقة ان اختها روز هي اللي عملت فيها كده، بس عشان زوزو طيبة ما زعلتش من أختها وروحت عشان تتكلم معاها. ليه كده يا روز؟ ليه زقتيني كده في المية؟ أنا كان ممكن أموت ومعرفش أطلع تاني لولا أصحابي أنقذوني. عشان أنا زعلانة يا زوزو، أنت كل الحيوانات اللي هنا بتحبك، أنت كلهم زوزو زوزو زوزو، وأنا محدش بيحب روز خالص، أنا زهقت ومش عارفة أعمل إيه. ما هم بيحبوكي والله يا روز، بس انتي بس اللي مش مدياهم فرصة، انتي اللي على طول مكشرة وعلى طول زعلانة ومش عايزة تلعبي. هما مش بيحبوني عشان انا امورة ولا عشان انا عيني زرقاء، هما بيحبوني عشان انا بحبهم، وبيحبوني عشان انا بلعب معاهم وبنضحك ونهزر، ومش بضايقهم ولا زعلهم. انتي كمان لو عملتي كده زيي كل صحابنا الحيوانات هيحبوكي، وكمان هيحبوكي اكتر مني. بجد يا زوزو؟ طيب خلاص، انا هبقى حلوة وجميلة وهقعد اضحك وهزر وهحبهم وهعمل كل اللي انتي قلتيه. وانا اسفة، ما تزعليش مني يا زوزو، حقك عليا اني ضايقتك كل الفترة اللي فاتت دي، انتي اختي الصغيرة وانا بحبك. وانا كمان يا روز، انا بحبك قوي، اهم حاجة ان احنا نفضل دايما اخوات حلوين نحب بعض. وكده يا حلوين تكون خلصت الحدوتة النهاردة. باي باي، متنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة.